دونك دابا ان شاء الله غادي نشوفوا ان اكزرسيس، واحد اكزرسيس اللي فيه واحد الموتور فيه ان ريديكتور دو فيتاس اللي فيه بينيون غو و بينيون غو ادونتور انتيريور. كيعطينا الموفمون لواحد بولي موتريس، قلنا كنسميوه بولي موتريس هي البولي اللي كدور لنا الريسبتور، يعني ماشي اللي لاصقه في الريسبتور، يعني منها ملي كتجي الموفمون. وكاينه البولي ريسبتريس اللي كتعطينا الموفمون للريسبتور، وهاد السيستم كيتسمى بولي كوروا، هذا كيتسمى ريديكتور دو فيتاس. علاش سمينا هذا ريديكتور دو فيتاس؟ حيت كيغيدوي لينا لا فيتاس ديالنا. مثلا هنا الفيتاس اللي كيعطينا الموتور، السيستم كيخرج بقل منها هنايا، دونك كيغيدوي لينا لا فيتاس ديالنا. سينو الا بغينا نمولتيبليو الفيتاس، مثلا حنا عندنا كتعطينا 1500 تور بار مينوت وبغينا نخرجو حنا 3000 تور بار مينوت، كنديرو مولتيبليكاتور دو فيتاس، ما كنديروش ريديكتور دو فيتاس. هو راه سي نفس البرانسيپ، كتلقى فيه لي زونغروناج كلشي، غير كتلقى الفرق كاين في لي زونغروناج. يعني الا جينا نديرو الكالكول ديالنا وكذا غادي نعرفو واش مولتيبليكاتور ولا ريديكتور. دونك تقدر تلقاه هنا، كتلقى فيه بينيون غو دونطي هنا كبيره، هنا بينيون صغيره، وهنايا كيعطيك الموفمون. دونك الا كانت هنايا بينيون كبيره هي اللي لاصقه في الموتور وكدور بينيون صغيره، دونك غيعطيك الفيتاس كبر من الفيتاس اللي كيعطيك الموتور. هادشي اللي كاين. دونك غنشوفو لي دوني ديالنا. لي دوني ديالنا عندنا ان موتور هي 1500 تور بار مينوت، زد ان اللي هي ديال هادي 12 دون، و زد 2 انا غنوريكم هنا ونقرا لكم لي دوني من بعد عاد نشوفو. ملي نهبط الورقه راه غتشوفو. زد 2 عندنا 22 دون، يعني 22 سنه. زد 3 اللي هي الغو دونتي انتيريور دونتور انتيريور 34 دون، و زد 4 8 دون. وهنايا ما عندناش لي دون في لي بولي، دونك شنو كنديرو الديامتر. دي 5 عندنا 15 سنتيمتر، و دي 6 عندنا 30 سنتيمتر. هاهما كيف كتشوفوا هنا. دونك السؤال الاول قالك كالكولي ان 1 ان 2 ان 3 ان 5 ان 6 et le rapport. Donc نبداو. عندنا question numéro 1. N1 égale quoi? Normalement N1 déjà il est fixe le moteur, donc N1 est égal à N moteur. N1 est égal N moteur est égal 1500 tours par minute. قال لك كالكولي ان 2. داكوغ، حنا كنا ديجا شفنا عندنا ان غولاسيون اللي شفناها في لو زونغروناج غنخدمو بها حتى دابا، حيت هذا سي ان رابيل ما بين لي زونغروناج و لي بولي كوا اللي هو لو رابور. لو رابور est égal quoi? est égal n sortie elle est n entrée est égal diamètre entrée sur diamètre sortie. D'accord. في الكا ديالنا حنا ديال ان 2 شنو عندنا؟ دونك غادي نديرو ان 2 بالنسبه لهاد السيستم. ايزوليو عندنا غير هاد السيستم، فين هي لونطري ديالو والسورتي ديالو. ها لونطري ملي كتجينا الموفمون، وها السورتي. دونك ان سورتي هي ان 2 على ان 1 اللي هي لونطري ايت ايغال دي 1. قلنا كنديرو الديامتر اونطري على الديامتر سورتي، يعني دي 2. والديامتر في لي زونغروناج شنو كيساوي لينا عاوتاني؟ راه هو ام فوا زد 1 و ام فوا زد 2. قلنا ام هو الموديول. الا رجعتو للكور اللي سبق كنقولوا بلي ام راه هو الموديل. الموديل شنو هو؟ هو لا فورم ديال السنه، واش كبيره بزاف صغيره الى اخره. دونك ميمكنش لينا حنا غنديرو بينيون مع واحد الغو، بينيون عنده سنان صغار والغو عنده سنان كبار، خاص يكون عندهم ميم موديول. دونك ام كتكون لا ميم، كتكون هادي كتساوي هادي، دونك كتمشي لنا مع بعضياتها، كتبقى لك زد 1 على زد 2. داكوغ، غادي نديرو ان 2
على N1 est égal Z1 على Z2. D'accord. قلنا N2 sur N1 est égal Z1 على Z2. حنا شنو باغيين N2. دونك N1 غنديروها جهة أخرى تولي ضرب. غتولي عندك N2 est égal N1 fois Z1 sur Z2. غتبقى لنا لابليكاسيون نيميريك. دونك تديروا لابليكاسيون نيميريك وتصيفطوا لي الكوريجي ديال كل واحد فيكم في البواط ميل، غنخليها لكم في الديسكريبسيون تحت. دونك قلنا هذه هي الفورمولا اللي غنوليو خدامين بها بالنسبه لي زونغروناج. اي ان بغينا غنديرو ليها هكا. داكوغ. قال لك كالكولي ليا ان 3. اجي نشوفو حنا ان 3. ها ان 3 ان 3 عندنا هي السورتي بارابور ان 4. كدورها ان 4. ان 4 هي لونطري وان 3 هي السورتي. دونك كنديرو السورتي على لونطري بطبيعة الحال. دونك شنو غادي نديرو ان 3 غنشدو نحطو رومبلاسيو هنايا. هنا كنحطو ديالنا هي ان 3 باغ اكزومبل. ان 3 est égal وكنديرو لي دوني ديال لونطري. لونطري شنو هي ان 4 فوا زد 4. ولتحت كنديرو زد ديال هادي اللي باغي نحسبو زد 3. هنا علاش ما كالكولنا زد 3؟ حيت زد 3 ليي وفيكس ليزون فيكس ما بين ان 2. دونك ان 2 est égal ان 4. دونك ما كاينلاش انا نحسبو ان 4 عاوتاني. هادي هي الفورمول. قال لك كالكولي ان 5. ان 5 est égal ان 3 حيت ان 5 ليزون فيكس عاوتاني بيناتهم ما بين ان 3 و 5 فيكس. دونك ان 5 ديال بوليا est égal ان 3. غادي نكالكوليو ان 6. هاكاك واخا ان 6. اجي نكالكوليو ان 6 مع بعضيات. ان 6 في لي بولي حنا خدامين لي بولي كوروا ما خدامينش في لي زونغروناج. غتقول لي كيفاش زاد فين هي زاد في لي بولي كوروا؟ نورمالمون الفورمول الاصليه اللي عندنا ديجا قلنا راه فيها الدي ما فيهاش زاد. دونك غادي نخدمو بالدي. الدي ديجا عندنا. داكوغ. دونك هادشي غادي نديرو حنا باغيين 6 قلنا غنديرو ان 6 est égal لونطري ديالها شناهي هي 5. غنديرو ان 5 فوا دي 5. ردو البال هادي 5 ماشي اس. دي 5 على لي دوني ديال هادي دونك دي 6 وغنكالكولي وغتخرج ليا. راه هنا قال لك ديتيرميني لو سونس دو روتاسيون بارابور يعني واش سونس انفيرس بارابور الموتور ولا سونس ميم سونس. يعني كومباري سونس باش اين سونس اللي كيدور فيه الريسيبتور والسونس اللي كيدور به الموتور. نقولوا ان السونس هو هذا. كيفاش حنا داك في لي كور الاولين كيفاش عرفنا كنشوفوا لي سونس؟ كنشوفوا النومبر دو كونتاك. النومبر دو كونتاك اللي عندنا بالنسبه لي زونغروناج. النومبر دو كونتاك لي بولي ما كاينش عندنا ان كونتاك. الكونتاك الاول هو هذا. بالنسبه الى كان الكونتاك انتيريور فحال هادي ما كنحسبوهش ما كنكالكوليوش بيه. داكوغ. هنا عندنا ان سول كونتاك. ملي كيكون عندك ان سول كونتاك يعني عدد ماشي زوجي كيكون عندك سونس انفيرس. يعني السونس اللي غيخرج لينا هنا هو واحد السونس انفيرس بارابور السونس الاول. وقلنا ديجا في الاول ديال الكور ديالنا بلي لي بولي كوا كيكون عندهم ميم سونس. دونك هاد السونس اللي عندنا هنا هو اللي عندنا هنا. دونك غادي نجيو غادي نكتبو ليه بلي سونس انفيرس بارابور لو موتور. غنجيو نكتبو هنا كيسيون 2 sens
inverse par rapport le monteur. السلام عليكم احبابي خوتي، كنتمنى كلشي عمركم تكون مزيان وتكونوا غتستافدوا من هذه الكره ديال اليوم. الحاجه اللي بغيت نقول لكم هو سمحوا لي على وديت الروطار اللي كان طاري هاد الايامات هادي، راه بسبب واحد لوبيراسيون كنت درتها على وديت ظهري. هادشي اللي كاين، وما كنتش كنقدر انني نصور لكم لي فيديو. الحاجه الثانيه، كان ملي رجعت وبغيت نولي نصور صورت لكم لي فيديو او مونطيتهم وقاديتهم، كان عندي مشكل في لاشين يوتيوب، ما كانش كيبغيو يتابلوداو ليا لي فيديو. يلا دابا عاد تابلوداو وحليت داك المشكل. حاجه اخرى اللي بغيت ندوي معاكم فيها هو بالنسبه للناس اللي انتريسي بلي كور ا ديستونس والدعم الخصوصي، والناس اللي باغيين يبريباريو لي زيكزامان ديالهم على احسن وجه. وغادي نبارطاجي معكم جميع الحلول وجميع الحوايج كيف كنقولوا القوالب ديال الاكزامان. غنخلي لكم البواط ميل ديالي لتحت في الديسكريبسيون، كونتاكتيوني تماك ويكون خير ان شاء الله. وغادي غيكونوا لي كور اون لين، يعني غنديروا واحد لابليكاسيون غتكون ان رينيو اللي غيدخل فيها كاع الناس اللي مخارطين معنا، وغادي يكون كل واحد عنده الحق انه ياكتيفي لو مايك ديالو ولا يديزاكتيفي لو مايك ديالو. يعني انا كنشرح كنبارطاجي معكم ليكرون ديال البيسي ديالي، شنو كندير في البيسي ديالي كطلع لكم نتوما. هاد لابليكاسيون تقدر تدخل ليها غير من التليفون ديالك، تقدر تدخل لها من البيسي ديالك، تقدر تدخل لها من اي حاجه، دونك ما كاينش فيها مشكل. وفابور وغادي نديرو دي كور وغنكون كنشرح، يعني او ميم طون انا كنشرح لكم، غنخدموا لي زيكزارسيس او ميم طون مع بعضياتنا. اللي عنده شي اشكاليه ولا شي حاجه كياكتيفي المايك ديالو بيدو، هو كياكتيفي المايك ديالو كيدوي، انا كنسمعو وكندويو بحال داوين ابل، يعني يقدر كلشي يدوي ما كاينش مشكل. مي كيكون واحد النظام، يعني كندوي واحد كنصنتو ليه، كناخذوا الراي ديال هذا والراي ديال هذا وكذا، وكنجاوبو كنطرحوا التساؤلات. هادشي اللي كاين، وكنتمنى باللي كلشي يكون استفاد معنا، وجيسبر تستافدوا من هاد الكور هذا. واللي بغى لي ديتاي اكثر يدخل عندي البواط ميل وصيفط لي ايميل وندويو ديك الساعه، ومرحبا على كل حال.